السلام عليكم، سعيد باللقاء معكم من جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا دي تكنيك دو بريزونطاسيون دان تي بي او دان اكسبوزي او اوتر. دونك هاد ليكسبوزي تري امبورطون. علاش؟ باسكو بزاف ديال الناس كيتسحب لهم الا صاوبوا واحد البوان بور صافي قضاو الغرض، ولكن المساله راه اكبر من ذلك، والمساله كتعلق بلو جور جي صافي دير لو كومبورتمون ديال ليليف لو جور جي. دونك حنا غادي نتكلموا على بعض التقنيات ديال كيفاش نبريزونتي، ويعني وبعض الاشياء اللي كيغفلوها يعني الطلبه والتلاميذ ايضا اللي يكون عندهم شي اكسبوز. حنا غادي نركزوا على التي بي. دونك نتمنى ان هاد ليكسبوزي هذا يعجبكم، لان غادي نتكلم على مثلا غادي نتكلموا على لي سينيو نون فيربو، مثلا لي جيست، وغادي نتكلموا على لي جوستيال لو جور جي، ومثلا كيفاش غادي يمكننا نتحكموا في لونغواس ديالنا ولا القلق ديالنا في لو جور ديال الامتحان لو تراك اكسيتيرا. دونك غادي نعطيو بعض الاشارات، بعض التقنيات اللي الناس عانوا منها وكذا، وهذا الشيء جبناه يعني يعني مجموعه من الافكار اللي جمعناها اللي ناتجه على التجربه ديال مجموعه ديال الناس. وهذا الشيء ان شاء الله نتمنى انه يساعدكم في هذا المشكل وهذه الخطوه ديال التي بي او. اذا نبداو على بركه الله. اذا ان شاء الله هاد غادي نعطيكم مجموعه من التقنيات اللي غادي تساعدكم باش دوزو الاكسبوزي ديالكم ولا التي بي او ديالكم. دونك ماشي مجرد انك تصاوب واحد البوان باور غادي تقول صافي رانا نجحت، ولكن كاينين دي شوز اللي فو ميتريزي بوغ فيغ فوت اكسبوز. هنا لو بلان ديال هاد البريزونطاسيون ديالنا هو هذا. غادي نتكلموا على البريباراسيون. دونك اول حاجه البريباراسيون ديالك باش يعني تميتريزي هذه التكنيك، وكيفاش نتحكم في ذاك القلق والانغواس ديالك في يوم الامتحان، واللونغاج والانتروديكسيون. وسي غادي نتكلموا على الاستعمال ديال هذوك لو سيبور اوديو فيزيال، مثلا بوان باور اكسيتيرا، شنو خصك دير فيه اللونغاج نون فيربال، يعني هذوك لي جيست ديالك وداك الشيء في يوم الامتحان، وكيفاش دير الكونكلوزيون، كيفاش تتعامل مع لي كاست. دونك هذا هو البلان ديال هذا ليكسبوزي هذا. دونك البريباراسيون، دونك حاول الانسان يكون سامبل. راه لا سامبليسيتي هي لو سوكري ديال لا ريوسيت. دونك ما تحاولش تعقد المسائل، حاول تكون سامبل وتعرف بان هذاك البريزونطاسيون ديالك راه بحال كتلعب الدور ديال الاستاذ. ان عندك واحد الشخص قدامك ولا مجموعه الاشخاص وتوصل لهم واحد الفكره. دونك قد ما كانت هذيك الفكره وصلتها بطريقه بسيطه، قد ما غادي تكون يعني نجحتي في المهمه ديالك. اذا خص تكون يعني ذاك السرد ديالك يكون عميق. وثاني خصك تلعب بحال كيما كيلعبوا الناس اللي كيديروا البيبليسيتي. اذا انت خصك دائما تحاول تستعمل جمل ومجموعه ديال الاشياء اللي باش تاكروشي، باش تجبد هذاك المتلقي عندك وتخليه يتبع ليك وتصنت ليك للاخر. اذا حاول يعني في البريباراسيون ديالك انك مثلا تلعب الدور ديال الشخص اللي كيدير لايف مثلا وتتكلم يعني الشومبر ديالك هوت فوا. وتقدر كذلك يعني تصور راسك. داكوغ، تصور راسك مثلا باش يعني باش تكون هذيك البريباراسيون تكون مزيانه، وتكون خاصك تحس بانك اليس. كو وثاني في هذيك البريباراسيون حاول انك تصاوب واحد السرد اللي يكون فيه دي زارغيومون، وتكون هذيك لانفورماسيون اغيد، فهمتي، يكون فيها بعض لي ديسان لي سامبول، ماشي تبقى يعني تدير عالي في ولي شيفر. كو هذيك البريباراسيون. وخاصك يعني يفو فواغ دي زانفورماسيون على لوديتوار ديالك، هذاك الاشخاص اللي غيستمعوا لك. مثلا بالنسبه للتي بي او انا نقول لك بان سويفو لو سوجي اللي غتختار،
راه غادي يجيبوا لك ناس اللي هما دي زيكسبير. مثلا اختارتي موضوع فيه الكتريسيتي، غيجيبوا لك ناس اللي هما متخصصين في الكتريسيتي، اللي غادي يعني يكونوا في المستوى باش يستمع. وخصك تادابتي هذيك البريزونطاسيون على حساب الاشخاص اللي غادي يجيو يتصنتوا لك. داكوغ. مثلا الا كانتي عندك مثلا بوتي جروب، مثلا الناس اللي تيديروا لي زيكسبوزي، وكان عندنا بوتي جروب، نقدروا نستعملوا لا كومونيكاسيون انتراكتيف. تقدر مثلا تقول لهم كذا كذا. ولكن الا كان لي كروند جروب، كنستعملوا مثلا كومونيكاسيون اونيك، سونس اونيك. وخص دائما انه يترينا الواحد، يعني اونكور اونكور. يعني مثلا اغوت فوا يريح في الشومبر ديالو، يصور راسو كيما قلت. مثلا يقدر يستعمل واحد الميغوار. وهذه القضيه كنقولها للتلاميذ ديالي، كيبقاو ضحكوا، ولكن مع انها مفيده بزاف. وكاين الناس اللي هما كيكونوا مثلا تيكون عندهم دي تيك نيرفو، ما كيحسوش بهم، كيكونوش حاسين بهم. ولكن ملي غيصور راسو غادي يعرف بانه راه عنده واحد الحاجه اللي خصو يفيتيها يوم الامتحان. تقدروا مثلا هاد العمليه ديال البريباراسيون ديروها اون جروب، يعني تكون ديروا دي ريبيتيسيون. خصك تعرفوا واحد القضيه مهمه، ان الفنان مثلا اللي قبل ما يطلع على المسرح راه كيدير دي ريبيتيسيون، دي ريبيتيسيون، مش كيجي حتى نهار الامتحان وعاد راه تيدير دي ريبيتيسيون باش يمكن ينجح هذيك البريزونطاسيون ديالو قدام البيبليك، مثلا فنان ولا مغني ولا ايا كان. وما خاصش مثلا فاش تكونوا اونصومبل، ما خاص faut jamais reprendre ou reprocher une erreur à un coéquipier en pleine présentation. دونك هاد المسألة عيما تتأغرافي لي الشوز. شتي شي حاجة عند صاحبك اللي ماشي هي، حاول تقولها ليه بينك وبين. كو. Attention, bien se préparer ne signifie pas apprendre votre texte par cœur. ماشي تمشي تحفظ par cœur. Si vous apprenez votre texte, vous vocalisez trop sur celui-ci durant votre présence, vous oublierez le contexte. وهذا le contexte هو المهم. فهمتي؟ لان تبدا تقول، تبدا تعاود تعاود تعاود، ولكن خصك تعرف بان هذاك الشخص اللي قدامك راه ماشي راه كيحس بك الا كنتي حافظ. حاول انك تكون فاهم المسائل ديالك باش يمكن لك تبريزونتيها سامبلومون كيما قلنا في الاول. فوالا المساله ديال لونغواس، القلق. غادي ابار كيلكو غار اكسبسيون نو سوم توس نيرفو ا ليدي دو فير ان اكسبوز. هذه مساله عاديه، كاع الناس كيتعرضوا ليها، ماشي انت حبيبي، راه كاع الناس عندهم هذا المشكل ديال لونغواس. اون فوا كتبغي تبريزونتي شي حاجه قدام واحد البيبليك، كتحس بواحد القلق، كتحس بشي حاجه اللي هي. دونك il est possible de maîtriser son angoisse à l'aide de quelques techniques simples. دونك غنحاول نعطيكم بعض التقنيات البسيطه اللي يمكن لك باش تتعاملوا مع هاد لونغواس. Essayez de vous détendre avant d'affronter votre auditoire. اولا تكون مرتاح قبل ما تدخل الامتحان. Exercez-vous devant votre miroir, éventuellement aussi dans le local où vous ferez votre expose. دونك غادي تحاول تشوف واحد الميغوار وتشوف راسك يعني تريني شي شويه. وثاني تكون في قبل، يعني في البلاصه اللي بغيت دير فيها الامتحان ديالك، انك يمكن لك انك تيكزيرسي قبل، لانك كتسنى او ميم طون كتريني، يعني كتوجد راسك. Assurez-vous que votre notes sont claires. تاكد بان هذوك لي نوت ديالك، هذاك الشيء اللي بغيتي تبريزونتي كلير. Respirez profondément quelques fois avant de commencer. إذا حاول التنفس، تحكم في التنفس ديالك. سوري يعني ابتسم. Si vous craignez que les trous de miroir, utilisez des cartons. تقدر تستعمل دي كارطون وتكتب فيهم دوك الكلمات اللي هما مهمين، الحوايج اللي تقدروا ينساو. وهذا الشيء كله كيخفض هذيك لانتونسيتي دو لونغواس. Si vous noterez quelques mots ou phrases clés، كنديروا دي فراز كلي كدا ولا سميتو كيلكو مو باش يمكن لينا نتحكموا. يعني اشنو هو الهدف كله؟ هذا كل شيء كيحسك بالطمأنينة، وبالتالي
كيمكن لك تتحكم في هذاك القلق ديالك. كومون فو ديباغاسي فوالا توجور في هذا المشكل ديال لونغواس. déterminer à l'avance les points moins importants de sorte que مثلا كان عندك واحد البيبليك كي سونوي، يعني واحد البيبليك اللي تيمل. دونك اشنو كتحاول تقلب يعني déterminer à l'avance les points moins importants de sorte que vous puissiez les laisser tomber si vous constatez que l'auditoire s'ennuie. اذا الا حسيتي بان ذاك البيبليك كيمل، كتشوف هذوك النقط اللي هما غير مهمه وكتحيدهم كاع، لان ما خاصش هذاك البوبليك ديالك يمل. داكور، ne vous laissez pas décourager, restez enthousiaste. دائما حاول يعني تكون متفائل يعني ومرح. Gardez un contact visuel avec votre auditoire. اذا باش ما تخليش ينعس، حاول تبقى تشوف فيه، راه ماشي تعطيه بالظهر وتبدا. Augmentez le tempo et faites savoir à votre public que vous allez parcourir le reste un peu plus rapidement. يعني داك الريتم تتكبروا الا حسيتي بان هذوك الناس يعني عندهم الملل، وخصوصا الا كان هذاك ليكسبوزي تيطلب واحد المده طويله. ولكن هنا بالنسبه للتي بي يو كنعرفوا بانه 15 دقيقه. كيكون مثلا بعض لي زيكسبوزي قدام واحد لي بوبليك اللي سون اوستيل يعني انهم يعني شويه واعرين. قد تبقى كالم وبولي يعني محترم. évitez de regarder les gens trop longtemps، ما تبقاش تشوف فيهم بزاف في عينيهم. si vous êtes assez, levez-vous afin de faire valoir votre autorité. يعني d'ailleurs il est toujours préférable de présenter debout. دونك هذه فرصه باش الناس هادو مثلا التلاميذ اللي كيكونوا مثلا يشوفوا الاساتذه ديالهم وكذا، راه ماشي فاسيل، راه ماشي سهل. داك الاستاذ اللي تيوقف قدام التلاميذ راه ماشي مساله اللي هي سهله. vérifier à l'avance que tout fonctionne. D'accord, donc les ennuis techniques مثلا كاين شي حوايج بعض المرات يقدروا يوقعوا. دونك خصك في الاول تاكد من ان كل شيء خدام، الماتيريال داكور كل شيء. وحاول دوك لي تكنيك مثلا ولا الماتيريال اللي ما تقدرش تميتريزي ولا جابوا لك، حاول تيفيتي ما تستعملوش، لانه يقدر يسبب لك مشكل. داكور، ووجد راسك الاسوء الاحتمالات. داكور، soyez naturel et spontané. لو لونغاج فوالا، يعني داك اللونغاج اللي غادي تستعمل كون طبيعي ويعني سبونطاني وتلقائي. N'oubliez pas qu'un texte écrit sonnera complètement différemment lorsque vous le lirez à voix haute. Voilà, donc rappelez-vous le cours sur la rédaction de messages pour la radio. Un texte parlé n'est pas un texte écrit qu'on s'en contente de lire. Voilà, هذا هو. donc يعني بحال المسألة ديال الراديو. بحال دابا مثلا لاحظتوا انا كنقرا، فاش كنقرا هذا الشيء اذا كنقرا، ولكن راه داك الشيء كنقرا ماشي الا بغيتي تقولوا راه ماشي غادا تقولوا بطريقه، يعني تحاول تقولوا بواحد الطريقه اللي تكون سلسه باش يفهموه الناس وصافي. هذا الشيء هو. داكور، راه داك الشيء اللي كيكون مكتوب ماشي هو داك الشيء اللي تيتقال. لا لو لونغاج راه كيختلف ما بين لورال وما بين ليكري. ليكري حاجه ولورال شكل اخر. داكور، دونك ولكن باش الانسان يقول تكون عنده واحد لو لونغاج، حاول يكون ناتوريل اي سبونتاني ويستعمل كلمات بسيطه، دي فراز سامبل. داكور، فو با سو كومبليكي. ودائما في هذه القضيه ديال اللونغاج غادي نعطيكم هنا كيلكو كونسيبت براتيك. يوتيليزي دي فراز سامبل. هذا الشيء اللي قلنا يكومونسي باغ لي في لي بلوز امبورطون، الاشياء اللي هي مهمه. امبليكي فوتر اوديتوار اون يوتيليزون جو ou le nous dans le cadre d'un travail en équipe. Il ou vous. Donc حاول تدخلهم. Utilisez مثلا غادي تقول لي comme vous pouvez remarquer مثلا voilà. Utilisez le forme verbale active. ما نحاولوش نستعملوا باسيف، تنستعملوا لي اكتيف.
mettez un peu de couleur dans votre récit. Allez d'exemples et d'anecdotes ديالنا. حاول يعني تدخل شي شويه d'accord, des exemples, etc. Évitez le jargon et le langage inhabituel. D'accord. N'assommez pas votre auditoire de détails. ما تكترش عليهم les détails بزاف. Établissez à l'avance une différence entre les choses que vous devez absolument dire et ce qui est superflu. D'accord. اذا من قبل خصك دائما خصك تحدد شنو هما الحوايج اللي هما ضروري خصك تقول، والحوايج اللي هما تقريبا زايدين كذا، واللي معمر بهم هذاك التيب. لان كما تنعرفوا هذاك التيب او راه هو واحد الخلاصه ديال واحد العمل. اذا واحد العمل مكتوب الا بغيتي تقراه راه غادي يطلب لك تقريبا ساعتين ولكن ولا 3 سوايع، ولكن خاصك تقولوا انت في 15 دقيقه. سافو دير بانه خاصك هنايا تركز على الاشياء اللي هي مهمه وتحيد هذيك اللي هي سوبر. وهذا الاكسبوزي هذا الشيء هذا غادي نخليه لكم في صندوق الوصف في الاخر. كيلكو كونسيبت براتيك. ايفيتي لي ريبيتي. مابقاش تقول دونك مثلا راه كيكون مثلا شي كلمات حركه تبقى يعاود. Faites en sorte que votre récit soit bien construit. Apprenez à parler à haute voix clairement et distinctement. خص هذاك الصوت ديالك يكون يعني مسموع ويعني ومفهوم. داكور. نحاول الانسان هذا الشيء على بونس قبل ما يمشي يبقى حتى نهار الامتحان عاد يقول خصني كذا كذا. لو فوليوم دو لا فوا يعني لو سون لو فوليوم انفلونس لا رياكسيون دو فوتر بوبليك. دونك الصوت ديالك ما يكونش واحد الصوت خافت يبداو ما يسمعوكش، ولا واحد الصوت فور اللي تقدر مثلا تضرهم في ودنيهم. يعني خصك تادابتي لو سون ديالك يعني لو فوليوم ديال لو سون ديالك على حساب البوبليك اللي قدامك. Une respiration lente et profonde vous aidera à garder les idées claires et apportera une plus grande quantité d'air à vos cordes vocales, ce qui rendra votre voix plus claire. Respiration. إذا تنفس مزيان وكذا سامبل وكون اليز فهمتيني وسبونتاني. كيفاش نديروا بريزونطاسيون، نديروا اون انتروداكسيون، انترودوير فوتر بريزونطاسيون. اول حاجه تتقدم راسك، بريزونتيفو. Cela peut paraître cliché, mais nous nous conseillerons de commencer par saluer l'auditoire et vous vous présenter. إذا هذه أول حاجة تتبريزونتي راسك. Simplement, bonjour monsieur, je viens de, etc. Aujourd'hui, je vais vous présenter كذا. Donc, comme ça. À ce stade, n'oubliez pas d'instaurer un contact visuel avec le public. في هذه اللحظة حاول أنك تشوف فيهم. فهمتي هذاك الكونتاكت فيزيوال مهم. والسورير. داكور كيما قلنا. Il est important que vous fassiez bonne impression dès le début de votre exposé. هذه مسألة مهمة، إنه خاص في البداية تعطيهم واحد l'impression زوينة، وهذا هو هذا هو الدور ديال الانترودكسيون. Vous pouvez par exemple briser la classe en racontant une anecdote. Par exemple, soignez votre première phrase. الجملة الأولى خاصها تكون مزيانة. Si vous n'êtes pas doué par les petites phrases géniales du type en linéaire, ni pour les introductions humoristiques, ne vous aventurez pas dans cette voie. إلا ما كنتيش تقدر يعني بحال هكا ليزيمون ما ديرش. ولكن خص الفراز الأولى ديالك تكون مزيانة. Au cours de votre présentation, montrez que vous gardez votre montre à l'œil. يعني أنك كتشوف الوقت en signalant par exemple le temps qu'il vous reste. تقول لهم مثلا وصلتي لواحد اللحظه تقول لهم il me reste 5 minutes bon je vais commencer comme ça. يعني تعطي l'impression بانك tu maîtrises votre sujet et tu maîtrises le temps aussi alloué à votre expose. Si vous affrontez un auditoire pour la première fois, vous serez peut-être tenté de vous excuser pour votre manque d'expérience. C'est des conseils. ما تقول لهمش راه ما عنديش تجربه ولا كذا ولا لا، هذه المساله تحاول ما ديرهاش. Après tout, ce qui intéresse le public, c'est ce que vous allez vous dire et non pas ce que vous ressentez. هما كيهمهمش واش كتحس، هما كيهمهم اشنو غادي تقول. داكور. خصك هذاك السونتيمون ديالك تكاشي.
il faut cacher ما تبينوش ليه. دونك ما تقولش لهم راه ما عنديش تجربه ولا لا بروميير فوا ولا ما عمري ما درت ولا كذا، دونك تعطيه واحد une mauvaise impression. Le document de présentation, ne le distribuez pas pas avant votre présentation. C'est la meilleure façon de saboter votre exposé. مثلا الى عطيتيهم مثلا، حاول مثلا واحد الدوكيمون انت تبدا تبريزونتي عاد تبدا تفرق عليهم، ماشي الا عطيتيه لهم في الاول مثلا تقدر انك تخسر هذاك الاكسبوزي ديالك. علاش؟ لانه غادي يبقاو هما مركزين يبداو يقراو في هذاك سميتو. دونك حتى تنبدا الاكسبوزي ديالي كذا كذا ونبريزونتي، نقول لهم فوالا عندي مثلا واحد لو دوكيمون بغيتكم تشوفوه ولا كذا وتفرقوا عليه. وهاد المساله كتلاحظ واحد الاساتذه كيديروها، ماكشي كيحتفظ بواحد الحاجه اللي هي مهمه حتى اللحظه تقول لهم ها فوالا لو دوكيمون غوغاردي، لان تقدر تفرق عليهم تيبداو يشوفوا هذوك الاوراق وداك الشيء وكيخليوك انت ما عادش كتعاود. داكور فوالا. vous avez perdu الى مثلا vous avez perdu le fil مثلا ضاع لك الخيط ديال. si vous perdez le fil de votre dit, il vaut mieux vous taire plutôt que d'hésiter ou bafouer. عاد تقول اي حاجه. Vous pouvez toujours demander à l'auditoire quel était le dernier point que vous avez traité. D'accord? Nous leur dites ensuite que vous vouliez vérifier si vous ou vous suivez bien. D'accord? تقدر مثلا تقول لهم واش متبعين معايا كذا كذا. هاد المساله كتوقع راه اذا، وداك الشيء علاش قلنا ممكن انك تستعمل دي كارطون، يعني عندك الحق دي كارطون صغار وتكتب فيهم اشنو اللي مثلا بغيتي تقول كذا كذا. L'utilisation d'un support visuel. En utilisant un support visuel, par exemple une présentation, un point PowerPoint, vous augmentez l'efficacité de votre exposé. ولكن ما تبقاش عاد تقرا، خاصك انت تبريزونتي ليهم وما تعمروش بلي مو، دونك تعطيه الخلاصه. Ces présentations sont cependant trop souvent utilisées dans le but de détourner l'attention du public ou de l'orateur. Utiliser un support visuel que celui-ci offre réellement une valeur ajoutée. خصو يعطيك واحد الاضافه. داكور؟ كما قلنا ما تحاولش تعمرو بالكتابه، غادي دير غير الخلاصه ديال داكشي اللي بغيتي تقول. L'apport du support internet qui permet d'aller chercher des exemples concrets en ligne est très intéressant. Mais il faut s'assurer que la disponibilité d'un accès à haute vitesse, etc. تقدر مثلا بغيتي دير شي حاجه ديال الانترنت ولكن هذا الشيء دونك قليل، دونك il faut éviter هذا الشيء. علاش؟ لان تقدر مثلا الانترنت ما تكونش هوت فيتاس اكسترا، ويقدر انه يسبب لك واحد المشكل. Ne mettez pas trop de choses sur une page. هادشي اللي قلنا. Et imprimez les mots suffisamment grands كبار afin qu'ils soient lisibles. Veuillez-vous relire pour éviter les fautes d'orthographe. C'est très agaçant. Les débutants ont intérêt à ne pas utiliser de support visuel parce que cela rend les choses inutilement compliquées. Si vous manquez d'expérience, vous aurez suffisamment de choses en tête pour aller encore vous préoccuper de la longueur d'un câble ou du bon fonctionnement d'un ordinateur. D'accord? Donc يحاول انه بالنسبه اللي ما عندهمش تجربه يحاول ما يستعملوش شي وهذا الشيء قلنا قبيله، شي سوبور فيزيال يكون معقد ولا شي ماتيريال يكون معقد اللي يقدر مثلا انه يخسر لهم هذاك الاكسبوزي ديالو. يحاول يقلب على لي شوز plus simple, plus facile. Utilisez des éléments d'information complémentaires et vos propres mots pour rendre la présentation plus vivante. Donc ماشي تبقى تقرا لهم داكشي، انت تقول شي حوايج وفي نفس الوقت كتبريزونتي شي حوايج باش كوم سا تيكون عندك واحد الاكسبوزي يكون غيش. داكور. Quelle position adopter? La position idéale pour une présentation est la situation debout, les jambes légèrement écartées de façon
à répartir le poids du corps de manière égale. Donc كيفاش الطريقة كيفاش توقف de façon à répartir le poids du corps de manière égale sur chaque jambe, les bras décontractés le long du corps, vous donnez ainsi une impression de neutralité. D'accord. Donc هذه la façon كيفاش توقف قدام الجيري. Évitez de croiser les jambes ou de vous appuyer sur une seule jambe. Cela rend votre position instable. Vous donnez l'impression de manquer de confiance en vous. هذا هما داكشي اللي قلنا مثلا اللونغاج نو فيربال، داك لي جيست راهم في شكال، راهم كيقراو الناس علاش داير يدو كوم سا، علاش كذا. دونك يحاول الانسان يرد البال لهاد المسائل هادي. ايفيتي ايغالمون دو كروازي لي برا سو كي كونستيتي اون فورم دو فورميتور، بحال شي انسان مغلق ساد على راسو. دونك حاول ما تكروازيش لي برا كوم سا. Contact visuel. Maintenez le contact visuel avec votre auditoire. Laissez voyager votre regard sur l'assistance et n'oubliez pas les gens assis au fond de la salle. Ne cédez pas à la tentation de réserver votre regard aux personnes les plus enthousiastes plutôt qu'aux personnes qui vous écoutent d'un air absent. اذا تنجي تاني مثلا المسائل ديال اللبس، اذا نحاول الانسان يحترم في هذاك الجور جي، يعني شنو يلبس. داكور. Attention à l'harmonie des couleurs dans les vêtements que vous portez. Donc, même en équipe, vous devrez se concerter pour que l'une des partenaires se distingue trop des autres. Donc مثلا اذا كان واحد اكسبوزي في مجموعه من الاشخاص، دونك المهم الانسان يحاول يرد البال مسائل اللبس ديالو يكون سامبل عادي، ماشي زعما شي حاجه. لي شوفو فوالا، دونك بيكون مثلا يطيحوا لك دي شوفو على عينك، دونك سي با سويي با اوبليجي دو لو ريبوسي اون بيرمانون. خاصك تعرف بانك كتكون في هذيك اللحظه كتكون تحت المجهر، اي حاجه اي حركه كيبداو يشوفوها بواحد الطريقه ويقدروا اناليزيوها بواحد الطريقه. حنا الهدف منا والهدف من هذا الاكسبوزي هو انك تعجب الجمهور ديالك، يعني هذاك لو جوري ديالك في هذاك اليوم ديال الامتحان. دونك حاول ترد البال كاع الاشياء اللي واخا تكون بسيطه، وهادشي كلشي باش تاوغمونتي لا نوت ديالك وتاوغمونتي لي شونس دو ريوسيت ديالك. Mouvement et gestes. En vous déplaçant à travers la pièce, vous vous rapprochez de votre public. Donc خاص تحاول تتحرك، ماشي تبقى فيجي في واحد البلاصه. Le recours aux gestes sera en fonction de la taille de l'auditoire. يعني الا كانوا قلال ولا Une grande salle remplie de personnes incitera à des gestes plus simples comme au théâtre. Une petite salle, quelques gestes discrets suffiront à obtenir le même effet. Afin que votre exposé est, donc, on a la conclusion, afin de votre exposé est aussi importante que le débit, faites donc savoir à votre, que vous approchez de la fin. تقول لهم راه قربنا كذا. دونك دابا خصك تعرف بحال خصك تشاركوا في هذاك الشيء، يعني كيولي شريك في هذاك الشيء اللي ما تقولش تحاول تقول داك الشيء بروبر ديالي، راه تعتبره حتى هو الفول امبليكي، حتى تامبليكي حتى هو في البريزونطاسيون ديالك، وبالتالي كيكون تفاعل وكيكون في الاخر غادي تاخذ نقطه مزيان. Conclurez votre exposé en résumant les points principaux. Cela permettra à vos auditoires de saisir les quelques points qui leur avaient échappé. Un auditoire ne peut rester vraiment concret. Donc voilà. دونك خصكم تعرفوا بان هذه القضيه ديال 45 دقيقه هو انه راه ما يمكنش واحد لوديتوار يقدر يصبر اكثر من 45 دقيقه. حنايا اوغوزمون في تي بي عندنا اي 15 مينوت. داكوغ. دونك حاول مثلا الانسان الا بغى يصاوب شي اكسبوزي ما يفوتش 45 مثلا. اوتر شوز كل تي بي او ما يفوتش 45 دقيقه. D'accord, limitez donc vos 4 ou 5 points principaux et informez régulièrement l'endroit où vous trouvez. À chaque fois تقول لهم حنا وصلنا للوسط كذا، لان في الاول غادي تقول لهم هذا هو البلان اللي بغيت نقدم في الاول، غادي تقول لهم البلان اللي
الاكسبوزي ديالي اش غادي نتقدم فيه كذا. ولكن او كور دو ليكسبوزي تقول لهم انا وصلت كاتريام بوان سيكيام ولا غاس دو بوان كذا، كوم سا غادي يمكن انهم تا هما يصبروا معاك ويتبعوا معاك. واخا كتبان لك 15 دقيقه قليله، ولكن راه 15 دقيقه بالنسبه لواحد اللي كيتلقى واحد الحاجه راه كتكون بالنسبه لي شويه. دونك كيما قلت لكم انا دابا راه قربت انا نسالي هاد ليكسبوزي، انا وصلت للكيستيون. Vous pourrez répondre correctement aux questions du public si vous êtes bien préparé. الا ما كنتيش محضر ما يمكنش تجاوب مزيان. دونك خصك تحضر وتحضر وتحضر. Tentez donc de déterminer à l'avance les questions susceptibles. دونك قبل من الاكسبوزي تقول اشنو هما لي كيستيون اللي غادي يقدروا يحطوا ليا وتحاول تبريباري لا ريبونس ديالك. Il se peut que si vous pose que l'on vous pose une question à laquelle il est impossible de répondre en quelques mots. D'accord. يقدروا مثلا شي اسئله يجيوك اللي ما تقدرش تجاوب عليهم. سي لا كيستيون n'est pertinente que pour un nombre limité de personnes. Proposer à la personne qui l'a posé de revenir plus tard. مثلا تقول له من بعد ولا كذا بحال هكا. ولكن فوالا وهنايا خصكم تعلموا مثلا في هاد لي كيسيون. نقول لكم ماشي عيب الانسان يقول جو سي با، راه عادي جو سي با. وليو باش يبقى يقول دي بيتيز غادي يقول جو سي با ولا جو لا بوتيتر لا جو كخوا كو. فوالا ما باش تكون شي حاجه اللي لان شوف راه باش تغمق على الناس راه ماشي راه ما يمكنش. دونك ماشي عيب تقول لهم فوالا جو سي فرانشمون، وهذه تكون احسن وليو تبقى تقول للناس دي بيتيز. Si la question concerne l'ensemble de toi, prenez le temps de répondre. Veuillez cependant à toujours rester clair et concis. فوالا تنتمنى هاد المجموعه ديال النصائح وهاد التقنيات يعجبوكم وينالوا الاعجاب ديالكم. وهاد القناة هي في خدمتكم وتنتظر التشجيع ديالكم. خصكم تعرفوا بأن هاد العمل هذا راه في سبيل الله، راه ماشي مربح، راه والو. خصكم تعرفوا راه ماشي، لأنه في سبيل الله وصافي. الله يعاونكم، الله يوفق الجميع. ونتمنى أن هاد الاكسبوزي ينال الإعجاب ديالكم. وإلا بغيتو تشجعوا هاد القناة راه نتسنى التشجيع ديالكم. شكرا وإلى اللقاء.